فندعو للخطابة أيضا الشيخ مبشر شبير الحسيني أن يخطب على موضوع فضائل اللغة العربية وأهميتها، فليتفضل على منبر الجلسة. الحمد لله الذي أنزل أفضل الكتاب على أفضل العرب والعجم، وجعل لسانه عربيا مبينا، وإنه لفي زبر الأولين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد صلوات الله وسلامه عليه، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال سبحانه وتعالى: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وقال عمر رضي الله تعالى عنه: تعلموا العربية فإنها من دينكم. إخواني المتحابين في الله، إنه لمن الغبطة والسرور أن وفقني الله تعالى بأن أقوم بين أيدي إخواني الطلاب. أريد أن ألقي أمام حضراتكم بعض الكلمات حول اللغة العربية. إنه لسعادة غامرة وشرف كبيرة ومنة عظيمة وفرصة سعيدة قد من الله بها علينا، حيث جمعنا في هذه الحفلة الميمونة، ونسأله جل وعلا أن يجمعنا في جنات النعيم كما جمعنا في هذه البقعة المباركة. أحبتي في الله، لا شك أن اللغة العربية لها دور ومكانة في نشر العلوم الإسلامية في أرجاء العالم، ولو لم تكن اللغة العربية لما فهمت الأمة القرآن والأحاديث، ولما توحدت على كلمة واحدة، ففرض على الأمة تعليمها وتعلمها. وفي هذا الصدد قال عمر رضي الله تعالى عنه: تعلموا العربية فإنها من دينكم. وقال ابن تيمية رحمه الله: العربية من الدين وتعليمها واجب. أيها الأحبة، انظروا إلى تراثنا العلمي، كم بذلت نفائس قيمة في نشر العربية، وكم بذل علماء الأمة قصارى جهودهم للاهتمام والعناية بها، لأنهم قد أدركوا أنها لغة الإسلام ولغة النبي صلى الله عليه وسلم، الذي تحدث بها النبي صلى الله عليه وسلم. ولغته هل تحدثنا؟ بلغته هل علمنا؟ وهناك كم تجد من بيوت المسلمين في البلاد الإسلامية الذين يتكلمون مع أبنائهم بلغة الإنجليزية فخرا واعتزازا بها. تعالوا معي أخبركم عن مخططات الغرب تجاه اللغة العربية. ولما حاوت أعداء الإسلام الذين يحرفون كلام الله ما استطاعوا، لأنه سبحانه وتعالى تعهد بحفظه، حيث قال:
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وأخيرا أرجو من جميع الإخوة أن يتعلموا العربية ويعلموها الناس ويعلموا أبناءهم ونساءهم ويتحدثوا مع أولادهم بالعربية. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم. الآن